أثار مقطع فيديو ظهر فيه شيخ وإمام مسجد في وهران يتحدث فيه عن قيام الأئمة بالذهاب إلى عقد القران دون أن ينالوا حقهم الطبيعي، حقهم المادي أو أجرتهم المادية بما يستحقون. أثار لغطا وجدلا كبيرين عبر مواقع التواصل الاجتماعي بعدما انتشر هذا الفيديو كالنار في الهشيم عبر هذه المواقع. والإمام هو الشيخ نصر الدين طرودي، إمام مسجد السيدة عائشة أم المؤمنين في المحجن بولاية وهران، وتحدث عن أمر يعرفه الكثير، نعرفه نحن كجزائريين كثيرا، ولكن دعونا في البداية نستمع إلى الإمام طرودي وهو يتحدث في هذا الفيديو الذي انتشر كثيرا، ثم نعود لنطرح الأسئلة عليه. الشيخ صحيت ما صحيتش، اعطيني زيارتي يا سي محمد، انا تاني اللي ما يجيبش زيارته ما نفتحش له. شوف يا سيدي، نقرا لك القران يدعي لك ربي باطل. هل كل انسان زميره تاع الشيطان وتاع ابليس تعطي ليها الدراهم وتاع ربي ما تبدش عليها. ها الواحد نعلو الشيطان الجماعه، نعلو الشيطان. هذا قران ودعوه الخير باغيها لا بالباطل. هذا دعوه الخير حك جيبك كيما حكيتوا لابليس حكوا لربي. فلومبو خير مني، فلومبو 200 في تشيري خير مني الفلومبو. ما نفتحش اللي ما جابش زيارته ما كانش فاتح. نعلو الشيطان الجماعه، ليش انا الشيخ راني غلط؟ سبحان الله العظيم. الشيخ هو برك صحيت الشيخ صحيت، ولا يعطيك ديك ال50,000 مكمشه هاك تعرف تقول باغي يضربك ببونيه. واحد عطاني 50,000 تقول باغي هاك يدير هاك. مالك يا ولد عمي مالك؟ شدة عندك ديك 50,000 ما بغيتها. والله نقولها لكم هنا في الجامع، اقسم بالله واحد السيد داني فتحت له وتعبني من 10 تاع الصباح وانا قار حتى نبدا 3، ومن بعد خرجني صحراء. والله لا تقرصت عليه، والله ما قعدت عنده مرته شهر وطلقت. اقسم بالله لا صرات لي هذه، انا سواء ما دعيتش عليها تغاضتني. كيف من 10 دايني من داري وانا لابس الهيئه وعمامتي ولابس برنوسي وصوالحي. ايوه في التالي حتى العشي 3 تاع العشي يا ربي سيد. عاود في التالي صحيت الشيخ، والله ما قعدت مرته عنده شهر وطلقت. دي دعوه الشر معك. ما لا الجماعه نقول لك من دروك اللي باغي عرضني ب3 ايام ولا 4 ولا 5 ولا شهر، وفكرني انت، لازم انت تفكرني. ما كانش روح شوف لي فتحوا لك دوك تاع باطل، روح انا مش تاع باطل، انا حك جيبك كيما جماعه البارود والقرقاب ولا يجوا يهرجونا هنا تخلصهم، خلصني. الإمام نصر الدين طرودي، إمام مسجد السيدة عائشة أم المؤمنين في المحجن بولاية وهران. وهذا الكلام الذي قاله الإمام نصر الدين طرودي انقسم الناس، يعني حتى لا أقول أن كان هنالك اتجاه واحد في قراءة هذه التصريحات. هنالك من اعتبره حقا للإمام وليس عيبا أن يتحدث عن حقه، وهنالك من قال بأن في هذا الكلام إساءة للمنبر وللإمامة، وهنالك من قال زلة لسان مثل ما استمعنا إلى البعض، وكانت حماسة الإمام ربما دفعته لقول هذا. فأين الحقيقة؟ هذا السؤال أطرحه على فضيلة الإمام نصر الدين طرودي معنا عبر الهاتف. شيخ طرودي، السلام عليكم ومرحبا بك. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. طيب شيخ، شكرا لأنك معنا هذا المساء. ونبدأ أولا، تابعت ردود الفعل حول تصريحاتك في أظن أنها خطبة الجمعة أو درس الجمعة نعم، في درس مسجد الجمعة. يعني أيوة. هي جات يعني في آخر الدرس. أنا كنت داير درس على يعني موضوع، كان موضوع يعني انتشر بكثرة في المجتمع، أقول الجزائري والمجتمع الإسلامي. أيوة، يعني ما هي، أنا كنت سأسألك ما هي ظروف الحديث عن هذه المشكلة، وهل هنا تتكلم عن مشكلة شخصية أم واقع يرتبط بمهنة الأئمة ككل؟ والله هو يعني الشيخ حجيمي جزاه الله عنا كل خير وضح وبين واتصل بي شخصيا. والشيخ حجيمي يعني اجاد وافاد، يعني ما خلاني الكلام اللي باغي نقوله لك استاذنا الكريم راه قالوا يعني الشيخ حجيمي. الا اضافه، يعني انا والله العظيم يعني كان الكلام نتاعي انه الناس يعني شوي يقيموا الامام تاعهم ويكبروا بالامام تاعهم. مش قصدي انا من طبعي ربما
كنشوف الدروس نتاعي والخطب نتاعي شويه عندي الجراءه، ونبغي يعني كما نقولوا شويه نفكه، يعني كما نقولوا نضحك الناس شويه. ماش يعني قصدي المال ولا الدراهم ولا حاجه، وانما جات من باب الفكاهه فقط. يعني هو الشيخ حجيمي قال زلة لسان ارتكبها. يعني أنت تتراجع عن تصريحاتك شيخ طرودي؟ نعم، تتراجع عن هذه التصريحات يعني؟ يعني الكلام اللي قلته يعني ماش نقصد بحتى إنسان، هذا كلام عام يعني الناس يعني اللي يقتح الامام شوي يعطي الامام هذا راه في مثابه النبي صلى الله عليه وسلم. يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال من حفظ القران فقد ادرجت النبوءه بين كتفيه الا انه لا يوحى اليه. يعني بغيت يعني الناس يعني شوي الامام قيموه، يعطوه قيمه، يعني كبر به مثلا. هي موش التكبار التكبار معنوي، يعني موش يعني شرط الدراهم، يعني لا مهم كبر به واعطيه قيمه فقط. طيب شيخ طرودي، هي في العموم هذه الظاهرة معروفة أن الأئمة دائما يتم دعوتهم في المناسبات سعيدة تماما مثل المناسبات الأليمة كالمآتم وغيرها، ويكون الإمام دائما على رأس المدعوين ولا يطلب مالا أو مقابلا، لكن كان يحصل على مقابل مادي نسميه في المجتمع بين قوسين ملح اليد بين قوسين. وهنالك بعض الأئمة اشترطوا وقالوا يجب أن يكون يعني المبلغ بينا وواضحا، بل بعضهم يأخذ نصف المبلغ قبل أن يذهب لقراءة الفاتحة وعقد قران. كيف تقرأ أنت هذه الظاهرة عموما؟ والله العظيم أن المقصود هو تذكير الناس بفضل الإمام وضرورة تقدير جهده لا غير. يعني أنا لم أذكر مبالغ مالية، ولم أطلب يعني ولم أطلب يعني بتكاليف محدودة، بل تكلمت عن القيمة المعنوية قبل أن تكون مادية. هذا ما كان. طيب من الناحية الشرعية شيخ طرودي، هل هنالك ما يثبت أن تعرف هنالك من يحرم التكسب بقراءة القرآن الكريم ويستشهدون حتى بحديث، وأنت أدرى مني بهذه المسائل إن أخطأت صحح لي رجاء، ما أخذ بحيافة هو حرام، وهذا حديث للرسول عليه الصلاة والسلام. يعني هل الأمر من الناحية الدينية تعتبر نفسك أخطأت يعني، أم أن الأمر فيه أقوال أخرى حسب المذاهب؟ والله العظيم هو النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل كتاب الله. يعني هو الإنسان يعني من عاداتنا أن الإنسان يكبر بالإمام تاعو ويكرمه. هذا ما كان يعني من الناحية الشرعية علاه ويراه المانع ويراه الحرام. دروك انت النبي صلى الله عليه وسلم ما كانش يقبل الصدقة، ولكن كان يقبل، كان يعني يشد الهدية. هذه من باب يعني كما قلت قبيل من الحليد وتكبر به فقط. يعني احنا ما عندناش قصد واحد اخر، ما ناش دايرين الامامه باش نطلبوا بها على الناس ولا باش نقولوا للناس اعطونا ولا لا، من باب يعني كما نقولوا احنا يكبر الانسان هذه من عاداتنا حنايا، عادات الجزائريين كامل، انه يعني اي موسم يجي، خاصة احنا عندنا في الصحراء اي موسم يجي الناس تكبر بالامام. مثلا عندنا احنا في الموسم في المنيعة يعني التمر، كي يجي اول ما يجي التمر يدوه للشيخ القرية، الشيخ الحي كما نقولوا، يكبروا به. هذا مكان. طيب هل وين راه هنا، وين راه الحرام وين راه هنا المنع؟ كيف ترد شيخ نصر الدين على من علقوا عبر مواقع التواصل الاجتماعي، هم علقوا على ما نقل عنكم بأن في هذا الكلام إساءة للمنبر وللإمامة، وبأن الإمام ليس مهنة ينتظر منها أو من ورائها التكسب المادي، ليست مربحة. كيف ترد على هؤلاء؟ والله أخي الكريم، يعني واش نقول لك، يعني هي الإمامة ما هيش يعني هي الإمامة ربك يجعلنا أئمة، وهذا شرف لنا ربي كي دارني إمام. هذا يعني ما طلبتهاش وربي أعطاها لي أنا. ماش دار الإمامة باش نطلب بها على الناس، وماش دار الإمامة باش ندير بها مكاسب. أنا ربي سبحانه وتعالى ربي قال في القرآن وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. احنا رانا هذه المهمة اللي كلفنا بها ربي سبحانه وتعالى، هذه تشريف لنا. وهذا يعني ماذا بينا احنا ماناش دايرينها مكسب، والناس اللي تعلقوا راها تقول
كل واحد يعني ربي يهديهم وربي ان شاء الله يصلح حالنا. يعني هي من كما يقول احد العلماء: اذا اردت ان تهدم حضاره فعليك باسقاط القدرات. هذه يعني مستهدفه من طرف اعداء الاسلام اللي هم اليهود والعلمانيين والنصارى، انهم يعني هما لقاوها كما نقولوا حنايا سبه. هذا الفيديو هذا يعني ربما كان انا تكلمت فيه بكل يعني كنت نهضر بتلقائيه يعني مش نهضر بالزعاف ولا نهضر. انا هذاك هو طبيعتي زعما كما كمواجنا اصحاب الحي واصحاب المسجد، الناس اللي يصلوا معايا في المسجد يعني يعرفوني ويعرفون كما كان نضحك معاهم ونزعق معاهم وكاع. ولكن هذوك ضعاف النفوس ربي يهدي الناس ان شاء الله وربي يصح حال الناس وربي ان شاء الله. هنا رانا سامحينهم يعني راهم كاع اخوتنا وانا راني واحد منهم يا زعما. طيب يعني بصراحه شيخ نصر الدين، يعني الامر راح يوصل كما هكا. طيب بصراحه شيخ نصر الدين، هل تلقيت اتصالا من مديريه الشؤون الدينيه في وهران او من الوزاره؟ لان البعض ربما قد يفسر هذا الكلام والتراجع بين قوسين على اساس انك تلقيت اتصالات لامتك او انبتك او عاقبتك على هذا التصريح. والله هذه يعني نخليها بيني وبيني اخي الكريم والله العظيم. يعني طيب كتر خير الشؤون الدينيه وكتر خير من اللي داروه هذوك. يعني انا راني هذوك يعني بيني وبينهم. يعني هذا السؤال هذا ما نقدرش نجاوبه لك. طيب مفهوم. يعني انت حتى انهي هذا اللقاء وانا شاكر لانك كنت معنا في بدايته ذكرت جلول حجيمي وهو نقيب الائمه، وهو خرج وقال جزاه الله كل خير، وهو خرج وقال زلة لسان ارتكبها نعم إمام شاب. يعني هل تؤكد هذا الكلام؟ نعم زلة لسان. يعني أنا نعرف لأن زلة لسان، وربما يعني ما عرفش كيفاش نوصل الرسالة فقط. هذا مكان. طيب مفهوم هذا الكلام. شكرا لتدخلك معنا شيخ نصر الدين طرودي، إمام مسجد سيدة عائشة أم المؤمنين في المحجن بولاية وهران. شكرا جزيلا، يعطيك الصحة. طيب هو مسؤول عن كلامه وأيضا يقول بأن زلة لسان أو تراجع لا أعلم، ولكن استمعنا إلى الشيخ طرودي وهو اليوم كان نجم الترند في مواقع التواصل الاجتماعي. والواقع أنني أيضا حاولت أن أحصل منها على إجابات أو تفسير حول هذه الظاهرة عموما حتى لا تكون مقتصرة على شخصه أو على تصريحاته.